هي النخوة العربية بياعة للقيم، مخيمات طافت، بصمة العالم ضافت، على حكام عرب دول على حالها خافت. مو انتو يلي علمتونا بمدارسكن انه العرب ايد وحدة، درستونا مناهجكن. بلبنان بيخطفونا، بالاردن استحكمونا، بتركيا استغلونا، بالخليج ما استقبلونا. فكرا يشحدوا علينا حتى يشلوا ايدينا، ما فشرتوا اسألوا التاريخ بيكتب اسامينا. يلا علي لي الصوت خلي يوصلك احساسي، عم بتغلب على الالم، عم بتغلب على المآسي. ولك خلاص بكفي، سئمنا من نباحكم ولك خلاص بكفي. قتلنا سلاحكم يا نعاج، حاج تضحكوا علينا. بالشهادة نحن ارتفعنا واعتلينا. سوري ولدتني امي بتمي معلقة كرامة، عنا خلقة الشهامة، كل شهيد بابتسامة. سوري جولاني حر صرخات بتوصل لغزة، يا شامة غزة من دم الشهيد تغزي. شعاري يا الله ملنا غيرك محمد قدوتنا، والله لو متنا ما منتنازل عن كرامتنا. دوار الدنيا ايه دوري يا دنيا دوري، بشكر الرب اني واحد من الشعب السوري. 12 سنة من عمري قضيتهم بقدسية، شلال الدم فيا وصل على دريا. قبل ما انام لازم اخفى على صوت المدافع، على سيمفونية جندي بالروسية عم بدافع. ريحة الموت فاحت، عنا الارامل صاحت، ولك خلاص بكفي اشلاء اولادها شافت. هاي منا غنية، هي صرخة سوري مخنوق من سياسيين صاروا علعن من رفاق السوق. ولك خلاص بكفي، سئمنا من نباحكم ولك خلاص بكفي. قتلنا سلاحكم يا نعاج، حاج تضحكوا علينا. بالشهادة نحن ارتفعنا واعتلينا. مانا ما بدي اقول مانا، ماني انا، ماني من الجيش الحر ولا من الجيش النظامي. انا مواطن ما برضى اقتل سوري، افهموا كلامي. انا مواطن عادي رافض فكرة السلاح، ما بطقتي غير لله وحيي على الفلاح. خوفي من الله بس غيره مو شايف قدامي، وان كان حكي غلط انا بقبل باعدامي. سوري بالامتياز زاخد 100 بالوطنية، بدك تدرس أجيال شو بتعني كلمة حرية. في جامعة عبرية حكامة ماسونية، باجتماعاتهم مسرحية كوميدية. خليك معي تذكر فرن حلفاية لما نزلت قذيفة خلت رغيف الخبز الدمة. تخيل معي المنظر، رغيف الخبز عليه دم أهلك، ابنك مجروح عم ينزف يا بابا عم يندهلك. ولك يا حيف هذا ما كان حشمنا فيكم، فلت لساني عليكم فتحوا لي أدنيكم. يا سكان القصور مخيم الزعتري طاف، أطفال من البرد ماتت ما حدا شاف. والله من السياسي أنا صايبني استياء، متمني امحي فيكم من الألف إلى الياء. من بابا عمر إله مخيم فلسطين، صرخة يتيم نادى صوت وصدى للدين. حتى القذيفة حنت وانتم ما حسيتوا فينا، بالاقتتال السوري هديتوا أمانينا. أنا مستاء منكم بس متفائل بالله، ترجع سوريا أقوى بس انتوا قولوا الله. من كل مكان أنا سوري وراسي مرفوع، من كل البلدان العالم صوتي أنا مسموع. بصرخ بصوت عالي، حنجرتي بإيدي عم بتلالي. تراب بلدنا غالي وأنا سوري ويعني